واش يوتيوب بخير كلشي مزيان. المهم جينا نهضروا خفيف ظريف، غادي نهضروا على البلان ديال الباترون والبلان ديال سهيل. المهم سهيل انا فاش عرفتو كان عنده شين ديال الفيتنس داك الوقت فين عرفت سهيل وعرفت كو الكونتوني ديالو في داك الوقت كان كيدير فلوغات واكثريه كان كيهضر على الديلي مود ديالو في لونطرينمون. الساعه كان البلان واعر فهمتيني، الدراري كيخدم على راسو عنده كونتوني واعر اتسيتيرا. الباترون اوسي دو سابار عرفتو بمحض الصوت في واحد النهار دخلت للاشين ديالو الكونتوني عنده مزايد بزاف. المهم دابا البلان اللي واقع بيناتهم كيهضر على النمبر ديال الفالورز، شحال كتدخل انت شحال كندخل انا بلا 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 بلا. اجي نهضروا على هذا الموضوع هذا بعقلانيه. لاشين جديده ديال سهيل دابا اللي يلاه دارها تقريبا هذه 4 سيمانات، نقدروا نقولوا شهر ولا اكثر من شهر بشويه. هاد لاشين هذه دابا علاش كتهضر ولا الكونتوني ديالها كونتوني فيه غير المعيار والسبان والدواسه ديال بنادم وداكشي ديال طيابه الحمام بالرجوله. من الاخر هذا الستيل هذا اللي خدمتي به هو ستيل واعر من اين ناحيه الستيل، انه غادي يجيب لك الدبان فهمتي. بنادم سور انترنت عزيز عليهم الخبارات فهمتي، هذا شنو دار هذه شنو كذا هذا شنو كذا هذا شنو كذا. ولكن الحاجه اللي ما رديتش ليها البال ولا انت اللي ما ردتش ليها البال في ديك لاشين الواعره ديالك اللي كتدخل بها الزباب ديال الفلوس اللي غادي نرجعوا لهذا السوجي هذا من بعد، في الاخر الفيلم كتبقى طيابات الحمام. يعني التيم هذا وهذا الستيل هذا اللي تدير ديال طيابات الحمام. وإلا جينا نقارنوه مع الكونتوني ديال الباترون واعر بزاف في الكونتنت ديالو، كل مره عنده ايدي في شكل، كل مره جايب شي بلان ميم كو داك الكونتوني هذاك ولا دوك لي فيديو هذوك اللي كيدير واخا يكونوا مطبوعين واخا يكونوا كوبي كولي، ولكن لو في انك دير داك ليفور كامل من الاخر كونتوني عنده واعر واخا يكون كيدير كوبي كولي، ولكن الطريقه اللي كيخدم بها ذكيه بزاف زوينه. راه نقيل فيه وفيه، راه فرق ما بين انك تكون تعرف تنقل وما بين انك تكون غير مزطم في النقل فهمتي. ولا دوزيام شوز اللي كنت باغي نهضر عليها هي اللعبه ديال اللي كنهضر عليها سهيل ديال لي ريفيرونس، لو في كو دير اون فيديو على واحد السوجي تال وانت ماشي سبيسياليست في داك اللعبه هذيك ولا في داك الكونتوني هذاك، راه من الذكاء انك ولا من الواجب انك تحط لي ريفيرونس فهمتي. اللعبه اللي كيدير على الباترون ديما تلقى عنده لي ريفيرونس لتحت ديال كاع داكشي اللي تيدير. وخي سهيل الا شي نهار كنتي وصلتي لذاك المستوى ديال انك دير اون بريزونطاسيون على شي سوجي، ثق بيا انه الا ما درتيش لي ريفيرونس ديال دوك لي زانفورماسيون اللي جبتي غادي تضحك. ودوزيام شوز حتى واحد فينا ما كيعرف كل شيء وكل شيء كيدير لي فور باش يتعلم حوايج جداد، لان الكونتوني ديالك ما فيه ما يتشاف من غير السبان والمعيار والدواسه والخبارات وتبقى تنقري مورا هذا وتنقي مورا هذا. المهم هذا الشيء هنا هضرنا على الكونتوني اون جينيرال. دابا اجي نهضروا على الفلوس، الكوتي ديال البيزنس في هذا الشيء هذا كامل. الطريقه اللي عرفتي بها انت خي سهيل الارباح ديالك هي الطريقه ما فيهاش مصداقيه. علاش؟ انا نقول لك علاش، حيت انت الفلوس ما كتربحهمش من يوتيوب، باغ كونطخ الفلوس كيتربحوا من ادسنس. ونورمالمون الادسنس راه الفلوس ديالو كتفاريا في كل ساعه، كتفاريا الفلوس ديالو. الا ما كنت نقول لك كل دقيقه، علاش؟ حيت سا ديبون ديال الكليك، سا ديبون ديال ار بي ام، سا ديبون ديال الناس اللي كيتفرجوا فيك من اين بلاد من اين دوله بلا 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 بلا. سا ديبون اوسي عاوتاني من النوع ديال لي زات اللي كيتافيش عليك. يعني دوك لي ريفوني استيمي اللي كتافيشي في لاشين ديالك راه سون دي ريفوني استيمي فهمتيني، راه ماشي هما هذوك لي ريفوني. راه واخا تلقى تما $100 راه تقدر تدخل الكونت ادسنس ديالك تلقى $10 فهمتي، تقدر تلقى 5. سا ديبون كي قلت لك راه الكليك ولا السي بي سي الكليك الا طار في المغرب الا طار غتجيب فيه درهم، هادشي لا الا فرفرت راه في اليو كي وفي اليو اس كتجيب فيه 9 دراهم فهمتي. وشكون اللي كيكليكي على الادس زيد عليها هذه عاد نهضروا على الار بي ام شحال يكون فيه 10 دراهم 20 درهم، وعاد زيد عليها الناس اللي دايرين الاد بلوك لي زاد سميت افيشاوش. هو اللعبه كامله ماشي في شحال كتدخل، ولكن هو لو بروبليم اللي بسيشيك اخي. لو في ديال انك في كل حاجه تبقى تهضر على فلوس اللي كندخل ادسنس، فلوس اللي تندير ادسنس، انا غندخل الفلوس، انا كندير الفلوس من الناحيه النفسيه كتدل على ان كاين الانمون، كاين واحد النقص كتحس به ولا كيحس به الانسان اون جينيرال. فاش كيكون كيحس بواحد النقص في واحد الناحيه كيبقى يهضر عليها بزاف وتيبغي يبين للناس انه راه ما عندوش نقص في داك الشيء.
ولا في ديك الحاجه هذيك. باغ كونطخ كون ما كانش كيحس بالنقص ما يهضرش عليها. راه الناس اللي كيكونوا دايرين الفلوس واللي تيديروا الفلوس راه ما تيبغيوش يهضروا على الفلوس، حيت صافي هذيك راه شي حاجه عاديه بالنسبه لي. عندهم ساتوريا انا بيان ليفي على فاق، فهمتي، عادي. ما عدا الا كان غيدير شي كورس ولا شي لعبه باش يبين بنادم كيفاش يديرها، وحتى حاجه ما كتكون فابور بالرجوله. مي باغ كونطخ هي حاله من الحالات ديال اثبات الذات. انا خلينا نهضروا على الدراري الصغار باش كيوصلوا لواحد لاج وكيبداو يحسوا كيتزاد شي خوهم واحد اخر شي حاجه، كيبغيو اتيريو لاتونسيون ديال لي بارون ديالهم. الطريقه اللي كياتيريو بها لاتونسيون هي انهم كيشوفوا ديك الحاجه اللي كيبغيوها والديهم تيبقاو يديروها ويبينوا لهم بلي راهم تيديروها. بحال ديك اللعبه ديال بابا شوف شنو تندير غير بلا ديريكت، فهمتي، باش ياخذ الاهتمام وياخذ لو ريسبي هو الداخل ديالو يحس بون فالور. المهم اون جينيرال حنا قلنا لا سورس ديال هاد لا فاسون اللي تهضر بها خي منين جايه، فهمتي، راه هو كيكون نقص وكتحاول تعوضو بهاد اللعيبات هادو ديال شحال كندخلش كندير طا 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 طا. مي لا فيغيتي خويا راه حاجه اخرى، فهمتيني، حنا كاملين في الدومين وكاملين عارفينها باش مسقيه. ابار سا غادي نهضروا خويا من الكوتي ديال البيزنس الون تاعو بالرجل. انا نعطيك من الاخر، الباترون ما عمرو غيطيح الارض، فهمتي، ما حدو غادي بداك الكونتوني وغادي هاد الخطه الثابته في خدمته ما عمرو غادي يطيح الارض. ثق بيا انت يلاه شين ديالك شحال من مطولات غادي تجي الارض اصلا ما عندكش كونتوني، فهمتيني. راه بحال شي واحد اللي كتلاقى في راس الدرب تلقى عنده الخبارات ديال العالم. دونك هاد اللعبه هادي راك عارف شنو كتسمى في الستريت في الزنقه، شنو كتسمى هاد اللعبه ديال تنقل الخبارات وكذا وهذا، وتبقى تبقشش مورا بنادم شنو فين عايش كي داير تقلب على العيوب ديالو، راك عارف شنو كتسمى. وبالنسبه للدراري الفاقوا هادشي راه ماشي ما واكلش بالرجوله اوني ديجا، فهمتي، ما حدك باقي يجي نضرب التماره وطماطح مع دير مال الحياه، فهمتيني، وصوفي راسك، فهمتيني. ماشي اللي كان اللي جا تعطيه ودنيك وبقى يلعب لك في ودنيك ويعاود لك تخرباق، صافي. ميز الكونتوني اللي باقي تسمع، ميز الناس اللي تكون معاهم وتعاشرهم، وبنادم اللي محرتك بالرجوله يقلب عليك. انت عشيري بالرجوله، الكونتوني ديالك محرتك والطريقه اللي كتفكر بها محرتك، صحه وراحه وصحه الشليله اخي ديالي الله يسهل عليك، كوراج.